بسم الله، توكلنا على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ الامورات، الوليدات، كلشي بخير؟ cinq cinq. ايوا الحمد لله البنات. المهم البنات، اختكم عائشة خارجه هاد الصباح، دابا راه تكون شي 11 هادي ولا ديك 10:30. عندي شي شغل، غادي نهبط حتى للشارع لتحت الله رديف الكبيره، عندنا واحد المشكل ديال الماء. ايوا غادي نمشي نشوف شنو المشكل اللي كاين. ايوا البنات، ديك الساعات شوف شنو ندير معكم. المهم دابا راه واحد الجو غزال غزال، الشتا كطيح وخفيفه، ماشي داك الشتا مجهده، فهمتوا؟ الجاكيطه كتنقط. هبطة المحطة، غنشد الطوبيس هاد المرة، ما نشدش الطاكسي لأن الطاكسي كتحط بعيدة على البلاصة اللي أنا غادا فيها. الطوبيس غيحطني تقريبا قريبة la radif الكبيرة اللي جاية في الشارع جهة التجمع تاع البنات، مدينة فاس كالعادة. المهم عندنا واحد المشكل ديال الماء، ديك المكانة générale ما تخلصاتش. ايوا وقطعوا علينا الماء البنات. واش غادي نقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. دابا جمعنا الفلوس، غنمشي نخلص ونشوف شنو غيديروا معنا شي حل، ديك المكانة ما تبقاش مجموعه، لان كاين الناس اللي ما كتبغيش تخلص. الحاجة اللي مشروكه البنات قبيحة بزاف، ولكن رغم ذلك الحمد لله، الحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد. المهم نشوف الا لقيت شي حل. قلت لكم ديك المكانة تفرق على الديور ما تبقاش. ايوا نشوفوا على الله، الله يسهل الامور. دعيو معايا البنات هاد الصباح ربي تيسر لي الامور، يقبلوا هذا المبلغ اللي جمعنا، لان ما جمعناش المبلغ كامل ولكن جمعنا تقريبا فايت نص، باقا شي 1000 درهم، حيت شي وحدين ما كاينينش. يعني كيشريو. يا البنات الطوبيس حابس، اسمحوا لي نمشي كنجري. شوف البنات الشارع في الشتا كي داير، غزال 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 كيحمق. قلت جيت وصلت لهنا، ارا ندير شي فيديو هنا، الجو غزال كيحمق. المهم البنات هبطت la radif، ما كملتش معكم الهضره، كان عندنا مشكل في الماء قطعه، صافي راني قديت الامور، يعني صافي غادي يطلقوا الماء حيت قطعوه لنا. ايوا دابا غادي ان شاء الله نمشي للبرج نضرب شي دويره، الا لقيت كندير نصور لكم البنات، نصور لكم الا كان شي تخفيضات ولا. صافي البنات، المهم هذا هو الشارع البولفار، الجو ديالو في الشتا واعر. المهم ما كنبغيش نطلع التليفون باش ما نشتش الناس. الاسد اسد، اوه امي غياكلني. هنا البنات راني هبطت للكارفور، وغير سمحوا لي على كل ساعة كندير لكم، راني مروحة، اختكم راها مساليه، قسمي الرواحه البنات والكحه. ايوا الحمد لله على كل حال. ولهذا حيت الصوت. باش نهضر معكم، واخا هاد القضية ما كتعجبنيش، كنعيا فيها بزاف. ملي كتهضري في المونتاج صعيبة البنات، اللي كيدير المونتاج هو اللي غادي يعرف هاد القضية هادي. حسن عوان اللي كيهضروا الفيديو كامل هما كيهضروا فيه، راه قبيحة قبيحة بزاف. المهم راكم كل ساعة غادي تسمعوا ديك الرواح. ايوا لا اله الا، الحمد لله على كل حال. المهم دابا راه شويه، اما راه في الاول داك النهار اللي هاد المونتاج راه دايزه على هذاك النهار، يمكن بشي يومين عاد كندير لكم المونتاج البنات. كنت هبطت الخميس، ايوا هاد النهار راه الحد كندير لكم المونتاج حتى على حساب الويفي البنات. عندي الويفي ثقيل، داكشي باش ما كنشجعش ندير المونتاج ديك الساعات ونرمي الفيديو، خصوصا مع كنت عيانه، الرواح والراس وكحه. ايوا رغم ذلك الحمد لله، واخا هكاك ما كنعش البنات. انا ملي كنمرض ما كنعش، واخا هكاك مشيت قضيت داك الغرض ديال la rediff ومشيت ضربت دويره للبرج، واخا ما شريت حتى حاجة البنات، ضربت دويره وصافي، واش شنو الجديد شنو كاين وصافي، داكشي علاش. ايوا البنات هنا راني في الدخلة لقيت دوك المعينات وصورتهم لكم. المهم كاينين دايرين تخفيضات في الكيسان، تخفيضات في الطبيصلات، وكاين شي حويجات عاوتاني ما داير لا تخفيضات لا والو. المهم انا ما درتش بزاف، اغلبية صورتي شوية د الماعن وصافي، هادشي اللي كان. ما بغيتش نمشي للحوايج مع كنت عيانه، ما كانت عندي كاع حتى شي حاجة، قلت غير نضرب الدويره نصور البنات شنو كاين في كارفور وصافي ونخرج بحالاتي. هي هذيك خرجت ومشيت عند الوالده. هاد البلاطويات البنات اللي عجبوني، هذا داير 4000 وهذا داير 2600، 120 درهم. هذا اللي عجبني ديال 120 درهم زويون. هنا البنات مشيت عند الوالدة، تغديت مع الاخت نتاع الوالدة ديالي ما كايناش في الدار، هي هذيك. وليت شديت الطاكسي طلعت بحالاتي للدار. ايوا قلت نشارك معكم، تشهيت ماشي تشهيت، بغيت ندير محمصه سخونة نشربها، درتها ب la sauce، كنت باغا نديرها بالحليب وليت درتها ب la sauce، جات زوينة البنات. المهم راه كلشي كيعرف يطيب محمصه. ها هي هنا راها وجدات صافي وشربتها وتغطيت من طبيعة الحال من بعد ما توضينا وصلينا. ايوا تعشيت محمصه، ما درت لا goûter لا والو، مع كنت مشبعانه. وثانيا الشهية مسدودة مع هاد الرواح هذا، الله يشافي الجميع. ايوا تعشيت ونعست. وهنا البنات بغيت نشارك معكم الطريقة اللي كندير المطيشه ديال الحك المعلبه. بحال دابا الانسان اللي كيجيب القرعة كبيرة، راه باغا نجيب ان شاء الله في هاد رمضان طاسه كبيرة وندير لها الطريقة هذه باش ما تطيحش. كنديرها هكذا في شي بلاطو اولا هكذا في السلوفان، كنبسطها وكنبسطها مزيان مزيان، ها هي، وكنديرها في الثلاجة حتى كتجمد، وكنجبدها وكنقطعها مربعات وكنديرها في طاسه، وملي كنبغي كنجبد داك ال carré اللي كنحتاج، شي واحد ولا جوج وكنديرو. المهم طريقه سهلة البنات، غير جربوها غتجي عملية زوينة. هنا دخلتها وجمدات وقطعتها. المهم كملوا الفيديو حتى للتالي نتوما تشوفوا الطريقة. كتجي عملية وما كتضيع لكمش، تخافوا تمشي تضيع لكم في الثلاجة، كتبقى كتصوف في الراس، ملي كتخليوها غير في الثلاجة كتصوف. يلا البنات هنا نخليكم على خير وبخير، وان شاء الله تنتلاقاو في شي فيديو جديد ان شاء الله يا ربي، امين. يلا تهلاو لي في ريوسكم، السلام عليكم ورحمة الله.